جماعة، معكم عبد الكريم كالعادة. إيه كما كل مرة commandيت كتاب من عند كتاب اللي هو c'est un service طير على الاخر، تلقاوه على انستغرام. تنجم تcommander بيه كتاب، تعطيهم ال lien تاع اي كتاب في امازون يبعثولك ال package. جا اليوم الصباح avec un petit retard، donc المشكلة في ال livreur، ما عرفتش علاش اسمه في ال livreur. donc ال package هذا c'est un كتاب تكلف 36 دينار y compris livraison، هو يتكلف 26. bon، ما نعرفش علاش 10 في ال livraison، mais ça va خاطر يجي من سوسة، في basé في سوسة. donc هنا ال packaging حلو على الاخر، très simple. حليته déjà باش نكمل نحلو. اول حاجة نلقاوها هي يعطيك الصحه. donc ديما يبعثوا carte personnalisée. قال لك انا عايشك عبد الكريم، الكتاب هذا باش يطورك ويوصلك وين تحب، يعطيهم الصحه. donc très beau، très beau geste، يعطيهم الصحة جماعه. وبعدها نلقاو الكتاب هو في حد ذاته. الكتاب لحظة بركة. alors الكتاب ها هو الكتاب هذا. الكتاب هذا donc design designing، bon l'impression حلوة برشا، qualité كما ترى impeccable، les couleurs و l'impression طير على الاخر. هذا ال cover نتاعو، وها كما تراو في برشا تصاور، les couleurs vives مش خايبين. c'est une très belle reproduction، très bien maintenue. هنا خاطر ال partie هذه هي ال partie اللي plus importante تاع الكتاب باش كدا كدا. ال format ظهر لي A5 اللي كان عندي شوية بركة. ثم هنا في التالي شوية بركة les couleurs sont un peu mou، mais généralement pour lecture كما تراو هنا lecture ça va. معناها حبيت نكون انا حبيت format يكون اكبر شوي، mais ça va déjà حد هكا. و techniquement اذا كان مش حكاية ال livreur، الكتاب يوصل في جمعه max، تنجم تcommandiوه. بين قوسين انا مش قاعد نعمل في ال pub وما عندي حتى علاقة بهم، ما نعرفهمش، لكن نشجعهم خاطر éditeur على الاخر. اي واحد عنده كتاب باش يقراه ترسيله يcommandiه من برا ويستنى ويستنى ويشوف شكون، لازم اليوم تcommandiه في جمعه ويوصل له، حتى اقل هل ما نعرفش كان possible ولا، mais en tout satisfait بال service ويعطيهم الصحة، نشجعهم خاطر مبادرة باهيه. كل مشكلة تلقى لها حل راهي حاجة باهيه تقدم لقدام. والولاد هما اللي هما apparemment jeunes، c'est une startup صغيره، لقاو لها حل. نفس السؤال اللي يسألوا العباد حكاية ال copyright، هذا question مش نجاوب عليه، ما عندي حتى علاقة بها. انا خديت الكتاب، الكتاب وصل تو نقراه، و merci beaucoup جماعة الكتاب، merci beaucoup ال livreur que جا en retard. اي تنساوش راهو معناها ما عندك حتى obstacle اليوم باش تشري كتاب اللي هو supposé تلقاه على امازون ولا تشريه من برا ولا كيف كيف. السوم في المتناول plus ou moins، غادي ياخذ الكتاب يكون غالي شوية. ويعطيهم الصحه، merci beaucoup و très bientôt.